السلام عليكم ورحمة الله. في هذه الحصة إن شاء الله غادي نخدموا واحد لابليكاسيون سور لي بوان كريتيك. دونك نورمالمون هذا كونترول فينال ديال 2015. دونك لا فونكسيون h de x égale à a plus 5x3 moins a au carré plus 3a plus 2x au carré plus 1. Donc السؤال هو pour quelle valeur de a هذا لو بوان de coordonnées est un minimum local de la fonction h. اون جينيرال عندنا في الكور كيف درنا في الحصه اللي كانت فات انه هاد لو بوين ا قال لك سي ايتان مينيموم لوكال دو لا فونكسيون اش. مينيمو دونك عندنا حنايا دونك شنو هي هذه؟ تعني على ان لا ديريفي سكوند في زيرو حيث سامبلومون هذا هو اكس زيرو. دونك هذا هو اكس زيرو. دونك لو بوين ا est un minimum local في هاد الكونديسيون ديالاش تاع اش سكوند ديال زيرو خاصو يكون سيبيريور ا زيرو. دونك غادي نديريفي الديريفي الاول باش ندوز للديريفي الثاني. دونك لا ديريفي 1 première, donc la dérivée de h égale simple, c'est 3x au carré facteur de 1 plus 5 moins la dérivée de x au carré, c'est 2x facteur de a au carré plus 3a plus 2 et dérivée de 1 c'est 0. Demain ندوزو للديريفي الثاني la dérivée seconde de x égale c'est la dérivée de 3x au carré, c'est 6x facteur de a plus 5. La dérivée de 2x c'est 2 facteur de a au carré plus 3a plus 2. دونك الكونديسيون قلنا هو لا ديريفي سكوند في زيرو، بعدا نحسبو هو الاول. دونك هنايا سي اكس طون فيغ زيرو، دونك هذا طون فيغ زيرو، بقات ليا سي موان 2 فاكتور دو ا او كاري بلس 3a بلس 2. خاص يكون الكونديسيون هو كبر من الصفر. دابا عندنا موان 2 فاكتور دو ا او كاري بلس 3a بلس 2 سيبيريور ا زيرو. شنو الحل تاع هاد ليكواسيون؟ بما ان موان 2 نيجاتيف خاص يكون هذا هو نيجاتيف. علاش؟ حيت موان 2 نيجاتيف، هذا الا كان نيجاتيف بيعطيني نيجاتيف بيعطيني بوزيتيف. يعني هذا انا بغيت نسامبليفي، غادي نقول ان ا او كاري بلس 3a بلس 2 انفيريور ا زيرو. حيت الا كان انفيريور ا زيرو غادي يكون البرودوي تاع سالب في سالب هو موجب. هنا سامبل ونحل هذه المعادله. باش غنحلها بديرطا، هنا غنحلها عادي. دونك سي نحلوها فين عادي حنا، سي a au carré plus 3a plus 2 égale سي a au carré plus 3a هي 2a plus a et هنا غادي نديرو plus 1 اللي غيبقى ليا égale هنا غنعمل ب a سي a facteur de a plus 2 اي هنايا خصنا نحلو فين 2 اي هنايا غيبقى ليا ا بلس 2. ولا نتوما حسبوها بدير طرا بحال. دونك بما ان هاد ا بلس 2 هي ا بلس 2 نعمل بها ا بلس 2 فاكتور تاع ا بلس 1. دونك سي ا بلس 1. دونك لقينا على ان ا او كاري بلس 3 ا بلس 2 تتساوي هي ا بلس 2 فاكتور ديال a بلس 1. هذا انفيريور ا زيرو. الحل تاع هاد ليكواسيون هو a بلس 1 انفيريور ا زيرو، خاص واحد فيهم يكون نيجاتيف والاخر a بلس 2 هو اللي خاص يكون كبر من الصفر. حيت البرودوي تاع نيجاتيف في بوزيتيف بيعطيني نيجاتيف، يعني a بلس 1 صغر من الصفر و a بلس 2 كبر من الصفر. دونك البرودوي تاعو بيعطيني صغر من الصفر.
دابا هنا غنحل ليكواسيون عادية. دونك هنايا أ، هنايا أ inférieur à moins 1 وهنا أ supérieur à moins 2. شنو تعطيني هذه؟ هنايا سامبليفينا أ inférieur à أ ها هي، دونك سي أ inférieur à moins 1. هانتوما سي أ inférieur à moins 1 ها هي. دابا شحال هي أ أكبر من موان 2؟ أ أكبر من موان 2 هي موان 2 صغر من أ، دونك هي موان 2 صغر من أ. دونك أ لقيتو محصور بين موان 2 و موان 1 دونك هاد موان 2 راه صغر من موان 1 دونك أ appartient موان 2 لموان 1. دونك إلا كانت أ أبارتي لهاد المجال غادي تكون عندي هاديك لو بوان دو كوردوني إيت ان مينيمو لوكال في هاد الكونديسيون هذا.